السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أصدقائي في فيديو جديد. فيديو النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن تطبيق نسخ لعبة بيس. وإن شاء الله هنتكلم عن تطبيق ماتش كلونر، وتقدر تنزله عادي من متجر جوجل بلاي. ولو عايز تنسخ اللعبة أكتر من 10 نسخ، لو معاك أكتر من حساب وعايز أو مش عارف تلعب بيهم، كل اللي عليك إنك هتخش على التطبيق وهتدوس على علامة الزائد اللي تحت على الشمال دي. طبعا لازم تكون فاتح نت، لأن التطبيق بيجيب إعلانات وهو مش بياخد نت، لكن لازم تفتحله النت. بتتخطى الإعلان وتدور على لعبة اي فوتبول. بعد كده بتضغط عليها بتجيلك الواجهة اللي قدامك دي. طبعا ده تغيير الاسم، بتقدر تغير الاسم تكتبه زي ما انت عايز. وزي ما انتوا شايفين هنكتب الاسم بتاعنا، وبعد ما نخلص الاسم هندوس على الشريط الأزرق اللي تحت ده. هيجيب إعلان تاني، هو ممكن يجيب لك إعلانين: إعلان أول ما تفتح التطبيق، وإعلان أول ما تيجي تغير الاسم أو كده. بعد كده بيحولك على الواجهة دي، بتدوس على الشريط الأزرق برضو بيحولك على طول على جوجل كروم عشان تثبت التطبيق. وهنا بيقولك قد يكون هذا الملف ضارا، لكن التطبيق متحمل عادي من جوجل بلاي، وتقدر تحمله من متجر جوجل بلاي. بعد كده بتدوس فتح. بعد بيقولك هل تريد تثبيت التطبيق، بتثبت على طول عادي، مفيش أي مشكلة، وبيتثبت التطبيق معاك وبتقدر تعمل نسخة. تم تثبيت التطبيق. تعالوا هنشوف هل شغالة ولا مش هتشتغل معانا. طبعا زي ما انت شايف يا صديقي، هنا بيفحص التطبيق، مفيش أي خطر. وزي ما انتم شايفين فتحنا اللعبة، هل هتفتح؟ وفتحت معانا يا صديقي زي ما انت شايف. لو معاك حسابين أو أكتر من حسابين، تقدر تعمل أكتر من 10 نسخ عادي جدا جدا، وتقدر تلعب عليهم كلهم في وقت واحد. بس كده يا صديقي، لو وصلت لحد ما تشترك في القناة وتفعل زر الكل. أشوفك في الفيديو الجاي.